موجودة عنا بالفريزر، لأنه لو بدي أعملها من بدايتها بدها نهار كله من أوله، ما بيكون عندي وقت ساوي شغلات تانية. فمشان هيك أنا هيك شغلات دائما بخلي عندي بالفريزر، شوية كبة، شوية برك، شوية سمبوسك، شوية ششبرك، دائما بخليهم يعني ليوم مو جعبالي اطبخ، ليوم عندي شغل، ليوم عندي طلعة مع رفقاتي، فبكون عندي دائما هيك شغلات طبقها على السريع ويطلع معي طبخة مدللة وكأني تعبانة فيها طول النهار. فهي الطبخة بعد ما من